leçon 6, chapitre 4, le courant électrique continu. Loi d'additivité des tensions. قانون العقد وقانون إضافية التوترات. Loi d'un circuit en dérivation. قانون ديال الدارة الكهربائية اللي على توازي. Je pose une question. Les tensions entre les bornes des dipôles en dérivation sont-elles identiques? Je propose une réponse. Les tensions entre les bornes de dipôles montés en dérivation sont égaux et identiques. Je réalise une expérience ونجزو تجربة. في هذه التجربة هذه نشوفوا المعطيات اللي عندنا في هذه المعطيات مصباحان L1 و L2 وعندنا 3 ديال أجهزة ديال لي فولتمتر وكذلك عندنا منبع للتيار الكهربائي. نشوفوا الملاحظة اللي غادي نلاحظوها في هذه التجربة اللي منزلة عندنا. اللي لاحظنا في هذه التجربة أن جميع الأجهزة ديال لي فولتمتر سجلت لنا نفس القيمة ألا وهي 6 فولت. شنو غادي نستنتجو أن شدة التوتر اللي خرجت من منبع للتيار الكهربائي اللي هي 6 نفسها هي اللي دخلت لمصباح L1 ونفسها هي اللي دخلت للمصباح L2. J'observe et j'interprète. Le générateur et les deux lampes sont-ils montés en série ou en dérivation? يعني واش الجينيراتور و المصباحان مركبين على توالي أو على توازي. بالنسبة للجينيراتور et les deux lampes sont montés en dérivation على التوازي. نشوفوا السؤال المطروح رقم 2. Quel est l'appareil utilisé pour mesurer les tensions électriques? L'appareil utilisé pour mesurer la tension électrique est la voltmètre. La voltmètre. Représenter le schéma du montage. مطلوب منا أننا نمثلوا المونتاج التركيب ديال هاد التجربة اللي شفناه. هذا هو التمثيل، هذا هو شيماتيزاسيون ديال المونتاج ديالنا اللي مطلوب. فعندنا هنايا البيل، عندنا هذا هو الجينيراتور والفولتمتر ديالو اللي قاس لينا 6 فولت، وعندنا المصباح الاول اللي تسجل عندنا ثاني في الفولتمتر ديالو 6 فولت، وعندنا المصباح الثاني L1 اللي تسجل لينا في الفولتمتر ديالو 6 فولت. فما تنخرجوش على يعني المعطيات، فقط عندنا الجينيراتور وجوج د المصابيح ولي فولتمتر سجلناهم مركبين على التوازي. هذا هو schématisation ديال المونتاج ديالنا. Quelle est la relation entre les 3 tensions mesurées? ما هي العلاقة بين الثلاث توترات اللي قسناهم؟ العلاقة بيناتهم هو أن U3 تساوي U1 تساوي U2. U3 هي ديال الجينيراتور تساوي U1 ديال المصباح الأولاني تساوي U2 ديال المصباح الثاني. غادي نشوفو. Je pose une question. Pourquoi est-ce dangereux de brancher trop d'appareils sur une même prise? Je propose une réponse. Parce qu'il est monté en dérivation. Je pose une question. Pourquoi est-ce dangereux de brancher trop d'appareils sur une même prise? Je propose une réponse. Parce qu'il y a un risque de faire tout déjoncter et notamment un risque d'incendie. Je répète. Parce qu'il y a un risque de faire tout déjoncter et notamment un risque d'incendie. Je réalise une expérience. غادي نجسو واحد التجربة. المعطيات اللي عندنا في هذه التجربة عندنا 3 ديال لي زامبيريمتر ديال الجهاز ديال لي زامبيريمتر، وعندنا 2 ديال لي لومب 2 ديال المصابيح، وعندنا كذلك منبع للتيار الكهربائي. شنو غادي نلاحظوا في هذه التجربه؟ اللي غادي نلاحظوا في هذه التجربه هو هاد القيم المسجله على هاد الاجهزه ديال لي زامبيريمتر. عندنا القيمه ديال 180 هنايا و90 90.
فلاحظنا ان المنبع من نقصنا شدة التيار ديالو لقيناها 180. اما بالنسبة للمصباح الاولاني فهي 90، المصباح الثاني فهي 90. شنو هو الاستنتاج اللي غادي نخرجوا به من هاد التجربة؟ غادي نخرجوا من هاد التجربة بواحد الاستنتاج انه شدة التيار اللي تخرج لينا من المنبع تتساوي لينا مجموع شدة التيار ديال ثنائية القطب المركبة في هذه الدارة. وعندنا هنا التركيب على التوازي. غادي نمشيو للسؤال، الأسئلة اللي عندنا. J'observe et j'interprète. Quel est l'appareil utilisé pour mesurer les intensités de courant? L'appareil utilisé pour mesurer l'intensité est l'appareil de l'ampérimètre. يعني هي الآلة ديال l'ampérimètre. Représenter le schéma du montage. Schématisation du montage. هذه هي الشيما ديال المونتاج. عندنا هنايا البيل حداه الامبيريمتر ديالو، والمصباح ال1 حداه الامبيريمتر ديالو اللي عطانا القيمه ديال شده التيار اي 1 اللي هي 90 ملي امبير. وعندنا هنايا المصباح ال2 وحداه الامبيريمتر اللي تابعو اي 2 اللي تيعطينا القيمه ديال 90 ملي امبير. اما بالنسبه يعني المولد اللي عندنا هنايا فكانت القيمه ديال شده التيار هي 180 ملي امبير. وهذا هو المونتاج ديال هاد التركيب ديالنا، schématisation ديال هاد المونتاج. Quelle est la relation entre la somme des intensités de courant qui arrivent au nœud N et la somme des intensités de courant qui en sortent? La relation entre elles est la somme des intensités de courant qui arrivent au nœud N est égale à la somme des intensités de courant qui en sortent. Il s'écrit على هذا الشكل، على هاد لا فورم هادي. اي 3 هي ديال شدة التيار اللي تتخرج لينا من المنبع تتساوي لينا شدة التيار ديال لا لامب 1 زائد شدة التيار ديال لا دوزيام لامب. هذه هي العلاقة بيناتهم. La somme des intensités du courant qui arrive à un nœud N est égale à la somme des intensités de courant qui en sortent. Je pose une question. Comment l'intensité du courant évolue-t-elle au sein d'un circuit en série? Je propose une réponse. Dans un circuit en série, quel que soit l'ordre dans lequel les dipôles sont branchés, l'intensité reste la même. Analyse une expérience. ونجيزو تجربة. هاد التجربة اللي عندنا هنايا عندنا منبع للتيار الكهربائي وعندنا 3 ديال لي زامبيريمتر. بصح هاد لي زامبيريمتر مركبين على التوالي وعندنا 2 لامب L1 و L2. غادي نشوفوا شنو غادي نستنتجوا من هاد شنو هو الملاحظ في هذه التجربة. الملاحظ في هذه التجربة هو ان لي زامبيريمتر ديالنا سجلت القيمة ديال 180 ملي امبير بالنسبه للمنبع، وتسجلات 180 بالنسبه للمصباح ال1، وتسجلات 180 ملي امبير بالنسبه للمصباح ال2 ديال شده التيار. فغادي نشوفوا j'observe et j'interprète. Les deux lampes sont-elles montées en série ou en dérivation? Les deux lampes sont-elles montées en série على التوالي. Représenter le schéma du montage. Schématisation du montage. عندنا في المونتاج ديالنا هذا هو التركيب على التوالي ديال المصباحين اللي هما L1 و L2، امبيريمتر اللي تابع L1، امبيريمتر اللي تابع L2، وعندنا الامبيريمتر اللي تابع المولد وقاطع التيار. هذه هي الشيماتيزاسيون ديال المونتاج ديالنا في هذه التجربة. Quelle est la relation entre I1, I2 et I3؟ عندنا التركيب ديالنا مركب على التوالي وعندنا I3 اللي هي شدة التيار ديال المنبع تتساوي لنا. الملاحظ اننا شفنا في لي زامبيريمتر ان عندهم نفس القياسات، يعني ان I3 تساوي لنا I1 تساوي I2. هنا تنهضروا على وتنتكلموا على قانون تساوي موحد ديال التوحيد ديال شدة التيار.
من تتكون عندنا الدارة مركبة على التوالي. يعني فوزي اتونسيون لهاد النقطة، نوتي بيان ملي تيكون عندنا يعني التركيب على التوالي تيكون عندنا شدة التيار اللي تتخرج لنا من المنبع تتساوي لنا شدة التيار ديال ثنائية القطب المرتبطين بالدارة. وغادي نمروا الباقي الأسئلة المطروحة. Je pose une question. Quelle est la relation entre les tensions aux bornes des dipôles montés en série? Je propose une réponse. La relation entre les tensions aux bornes de dipôles montés en série est égale la somme des tensions entre dans les bornes du générateur. réalise une expérience ونجيزو تجربة. نشوفوا هاد التجربة اللي عندنا هنايا شنو فيها. فعندنا جوج المصابيح وعندنا 3 ديال لي فولتمتر ديال الأجهزة ديال لي فولتمتر، وكذلك عندنا منبع للتيار الكهربائي. فشنو هو الملاحظ في هاد التجربة ديالنا؟ هو أن الأجهزة ديال لي فولتمتر مسجلة لنا قياسات. فبالنسبة للقياس الأول ديال U3 هو قياس ديال المنبع، التوتر ديال المنبع اللي عطانا 6 ديال لي فولت. أما بالنسبة لU1 فهو القياس ديال التوتر ديال المصباح اللي عطانا 3 فولت. وبالنسبة لU2 هو قياس ديال التوتر ديال المصباح L2 اللي عطانا 3. فخصنا نخرجوا بواحد الاستنتاج، الا وهو ان شده التوتر اللي تتخرج لينا من المنبع ديال الداره الكهربائيه تساوي لينا المجموع ديال التوترات ديال ثنائيه القطب المرتبطه بهاد الداره. J'observe et j'interprète. Le générateur et les deux lampes sont-ils montés en série ou en dérivation? Ils ont monté en série. Représenter le schéma du montage. schématisation ديال المونتاج ديالنا التجربه اللي كنا تنهضروا عليها، وهي على الشكل التالي. عندنا المولد اللي هو منبع ديال التيار الكهربائي مرتبط به الفولتمتر U3، وبالنسبه عندنا جوج المصابيح اللي هي مركبه على التوالي. فالمصباح الاولاني مركبين ليه الفولتمتر اللي هو U1، وبالنسبة للمصباح L2 مركب ليه الفولتمتر اللي هو U2. وهذا هو schématisation ديال المونتاج ديالنا. Quelle est la relation entre les tensions U1, U2 et U3؟ سبق واستنتجنا من التجربة ديالنا أنه la tension entre les bornes des générateurs est égale la somme des tensions entre les bornes des autres piles ديبول. فاللي استنتجنا هو انه حصلنا على U3 ديال الجينيراتور تتساوي لينا U1 ديال المصباح الاولاني زائد U2 ديال المصباح الثاني. اللي حصلنا عليه هو قانون توحيد التوترات، اللي هو التوتر اللي تيخرج لينا من المنبع تيساوي لينا مجموع ديال التوترات ديال ثنائيه القطب اللي تتكون مرتبطه بالداره. وإلى هنا تنكونوا انهينا جميع الأسئلة المرتبطة بهذا الدرس.